قوم ماما كول، ساويت لك صحن شوربة. مالي نفس يا ماما، مالي نفس. أمي ما بيصير هذا الحكي، يعني شو بدك تضل قاعد بلا أكل؟ خلص بعدين بعدين. اتركيه، اتركيه على راحته. شلون يعني بدي اتركه على راحته؟ هو من امبارح ما اكل شيء. بعدين انت ما بدك تعمل شيء؟ بدك تضل ساكت؟ شيء؟ شيء مثل شو يعني؟ بدك اياني اخذ كم ازعل وروح اتهجم على حارة الصالحية واعمل لهم قتله لكبارية الحارة واقول لهم جاي رد اعتبار لابني؟ ايه شو عليه؟ اعملها، انت عصمت بيك. ما بصير لك امي، ما بدي اياها تكبر اكثر من هيك. شرفي حضرة جنابك، عرفان حاله غلطان وجاوبك. شو يعني؟ بدك تسكت له؟ ما راح اسكت لهم، بس كل شيء بوقته حلو، لا تستعجلي. بخاطرك. مع السلامة. فخري. لك يا ام بشير، انت بدك تبهدليني بين النسوان؟ مو عيب؟ يا انا مشانك ام زكي. روحي يضرب شانك ويضرب مخك الغليظ. خلصنا بقى ام زكي. يو امي كانت عم تمزح معك. عم تمزح؟ يضرب هالمزح شو بشع. هلا خلصينا بقى ام زكي، شو بك؟ ضاعت ولقيناها. سمعينا شي. شو بدي سمعك يا بعدي؟ يعني سمعينا هيك شي غنية تنغرش القلب بدل هاللت والعجن الفاضي تبعك. لك على عيني أنا اللي بغني شي نعنش القلب روحي، بس على شرط. شو هو؟ إنكم تقوموا ترقصوا أنت وبنتك. إيه يلا يلا. بالي معك بالي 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 قومي تقبريني، قومي يا ابو الجبين. على مهلك. علي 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 وحياة سواد عينيك يا حبيبي، غيرك ما يا حلالي. اي والله غيرك ما يا حلالي. وبالي معك بالي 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 يا ابو قلبي. الهي عدي عدي مشان بطنك، عدي تقبريني، ما بدي اياكي تتعبي حالك. اوعي اوعي. يسلم هالصوت يا يسلم هالتم. الله يسلمك، الله يسلمكم، الهي ويخليكم. تعي لهون عدي، لك انت شو عم تعملي؟ يا مو بدك تنزلي الولد؟ يا مو خليني نزله واخلص منه. لك بتضري حالك يا مجنونة. بدي 60 جهنم، المهم نزله واخلص منه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لك يا بنتي ما بجوز من الله اللي عم تعمليه. يا مو أنا عم اتعذب كثير وعم عذبك معي، خليني أخلص منه. إذا كان هالولد بده يجي رح يجي، شو ما عملتي. بس أنا ما بدي إياه يجي، ما بدي. خلي كل شيء يمشي مثل ما الله كاتب، سمعاني؟ أنا معك.